السلام عليكم مريضات ديالي، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ونبداو بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد صلى الله عليه وسلم. انا نورة، اليوم جيت نشارك معكم قصتي للعبرة. ما تثقوش وما ديروش الخير، ما بقى في ما ديروا الخير، ولكن عموما ما نعموش بنادم فيه وفيه. هادشي علاش البنات ردوا بالكم وعرفوا مع من نتوما. بسبب جارتي ولدي حرق ليا داري. خليكم حتى الاخر ديال القصة باش تعرفوا السبب كيفاش وعلاش حتى وقع هادشي. انا كنت الوحيدة عند والديا اللي بنت، كانوا عندي ثلاثة خوتي. المهم كان الوالد ديالنا مهلي فينا، ما نقصنا حتى شي خير، قرانا قرا خوتي، كنا بخير وعلى خير، كنا اللي بغيناها تيجيبها لنا الاب ديالنا، الله يخليه لينا ويطول ليه في العمر. المهم البنات بقيت هكا، كبرت شريت القراية ديالي وبقيت وتنتسنى في النصيب ديالي. المهم سيريا يوم سيريا غداج الايام، واحد النهار جاو شي ناس يخطبوا. هاد السيد هذا اللي جاي يخطبني تيمشي لاسبانيا. المهم ملي جاي يخطب قال لهم انا مراتي غادي نديها معايا، ما غاديش نخليها هنا في المغرب. داكشي اللي كان، عطاوني مالين الدار ليه. المهم درنا الكاغط ديالنا، تزوجنا وجمع ليا وريقاتي ومشى باش يصايب ليا اوراقي في اسبانيا. ما دازت مده طويلة، ما كاملاش 3 ديال الشهور تبارك الله، دغيا جا طلعني معاه لاسبانيا. المهم راجلي كان مزيان معايا، كان زعما الله يعمرها دار، دوزت معاه 15 عام من عمري، بقيت معاه ولدت معاه وليد. ساءت الاقدار، وقع مشكل، تفارقنا، هو رجع للمغرب ولا مستقر في المغرب، ولكن انا بقيت في اسبانيا انا وولدي. بقيت انا وولدي. المهم ولدي تيمشي يقرا، انا خدامه على راسي، عندي جيراني كما قلت لكم، انا عندي جيراني وكنت ساكنة في واحد الموبل اللي قلت لكم مده ديال 15 عام. كلشي كيعرفني تما، كلشي كيثيق فيا، كلشي كيبغيني، كلشي كيحماق عليا. بالنسبة ما عنديش جيران مغاربة، عندي جيران غير شباليون، عندي 5 ديال ال vecino اللي ساكنين جيراني. المهم الناس الكبار كانوا تيحماقوا على ولدي، بحكم راكم عارفين الناس كبار هنايا تيموتوا على الوليدات الصغار، كانوا مهلين في ولدي وكانوا يجيبوا لي الكادوات، وانا تانا كنت نطيب هكا الكسكسو ديال الكسكسو ولا الرفيسه ولا نصايب هكا الحلوة ولا البسطيله ولا اللي كان، تنذوق جيراني وصافي. كنت عزيزه عليهم. واحد زاري الباب في الباب، كان معيش هو والام ديالو. المهم كان مكلفني هاد ال vecino هذا، هاد الصباليوني اللي كان مستقر هو الام ديالو، كان مكلفني بال meuble. قال لي انت يا نورا عزيزه علينا وانت ثقة وتنعرفوك شحال من عام هذا، علاش ما تقابليش لنا ال meuble؟ بحال هي تكلف بالنظافة ديالو، هي تكلف بكل شيء. المهم قالت سديت انا وليت مكلفة بداك ال meuble، قالت انا اللي كنقيه، انا اللي هكايا تنقي الدروج تنقي، المهم هي كتنقي داك ال meuble كامل. قالت انا اللي مكلفة بداك ال meuble، بحكم داك ال meuble فيه غير الناس الكبار، صافي قالت انا اللي شاداه. صافي دازت الايام، قالت واحد الخطرة، قلت حيد عليا خصني نبدل، نمشي نشوف، نمشي نسافر شي بلاصة اخرى، ما نبقاش مستقره غير في اسبانيا. قالت لك سديت فيجا ومشيت لالمانيا، ديت ولدي ومشيت، قلت حيد نشوف لا عجبني الحال تما غادي نقرر نستقر تما. قالت لك مشيت لالمانيا ما كاملاش 15 يوم، قالت لك ما عجبني حال الصراحة، قالت لك قتلني غير البرد، الموت تاع البرد، قالت لكم قناطه كتجيب لك اكتئاب الصراحة. كلشي كيهضر على المانيا تيقول لكم قناطه، سبحان الله. المهم قالت لك 15 يوم بالحساب، عاودت رجعت قالت لك لاسبانيا. رجعت لاسبانيا قالت لك لقيت داك جاري، قالت لك توفات الام ديالو، توفات الام ديالو، وهو قالت لك صافي تا هو بايخوي ما يبقاش تما. جا عندي قال لي نورا واش تقدري ديري فيا واحد الخير؟ قالت ليها الله ودي، قول شنو بغيتي. قالت قال لي بحكم انت مكلفة بال meuble، انت كتقومي بكل شيء، علاش ما قال لي غنعطيك الساروت ديال هاد الدار هادي ديال الوالدة ديالي، ولا بالك قال ليها شي كاري هكا ولا سميتو يكريها لي بالنص انا وياك. قالت لي صافي واخا. شدات الساروت، السيد مشى سافر، مشى لشي مدينة اخرى، بقى قالت لك عندي الساروت. المهم قالت لك انا اللي كنقوم بكل شيء في هذاك العمارة، كلشي قالت لك الداخلة والخارجه عليا انا. جات قالت لك واحد النهار واحد جارتي مغربية كتسكن في عمارة اخرى، جات عندي، كانت قالت لك نعرفها مده ديال 15 عام، وانايا قالت لك حنا كنعرفوا بعضياتنا وديك الشيء كدا. قالت لك الله يعمرها دار هي وراجلها ووليداتها، ديما قالت لك هكا تنتلاقاو مع بعضياتنا، نبقاو مزمعين. المهم قالت لك دوك الناس مزيانين معايا. قالت جات عندي قالت لي اختي نورا، واش تقدري ديري فيا واحد الخير؟ قالت ليها شنو اختي؟ قالت لي راه اختي يلاه تزوجات في المغرب، وراه راجلها بغى يجيبها، وراه باقا عروسه، وعافاك لا كنتي اش خلى هذيك زارتي وتعت قلبي، عافاك لا بانت لك شي دار ولا شي حاجة للكرا قولها لي، راه اختي جاية وما راكي عارفه بحال عروسه وما عارفه والو وما عندهمش فين يسكنوا. قالت ليها طلبتي غير الموجود بحال. قالت ليها لقيتي جاري عطاني الشارو تاع الدار اللي كانت ساكنة فيها وقول الام ديالو، وقال لي كريها لا بالك شي حد مزيان وثقه. قالت لي والله اختي تديري فيا خير كثير. قالت ليها صافي ملي تجي اختك قول ليها الدار موجودة. داكشي اللي كان. قالت لك البنات جات السيكده هي وراجلها، قالت كريت ليهم الدار صافي شكنو، قالت ديت معاهم داكشي ديال ساده السكنة، الوراق، ال contrat وداكشي. المهم قالت لك السيكده ولات زارتي الباب في الباب صافي. قالت لك جات، قالت لك ولات، قالت لك ما تتعرفش. قالت لي اختي عافاك اختي نورا، انت عارفه اختي يلاه جات وما عارفه منين تدخل وما عارفه منين تخرج، لا جات على خاطرك وقفي معاها وقدي معاها كاع دوك الوراق اللي خاصها تقادهم. داكشي اللي كان. قالت لك مشيت درت ليها شهادة السكنة، قالت لك خاص راجلها اللي يدير هادشي، راجلها خدام. قالت لك دخلتها في شهادة السكنة، قالت لك مشيت معاها قديت ليها الترخيطه ديال الطبيب، قالت لك سجلتها في المدرسة باش تتعلم اللغة. المهم قالت لك بغات تمشي تقدى تمشي معاها. المهم قالت لك اللي بغاتها كنديرها معاها. قالت لك حاسبها اختي بحكم خوتها، قالت لك مزيانه معايا، قالت صافي حتى السيدة غتكون مزيانه الله يعمرها دار. داكشي اللي كان. بقيت معاها قالت لك هكاك سيري يوم سيري غاد، قالت لك ندخل معاها ونخرج معاها. المهم قالت لك هي ديما عندي، بقينا هكاك. قالت لك تنديها للطبيب، بغات قالت لك تمشي تقرا كنمشي معاها، بغات قالت لك تقدى كنمشي نتقدى معاها. المهم قالت لك ما كتخرجش من عندي من الدار، وانا قالت لك كنت مهاليه في راسي كنلبس غير الحوايج الواعرين، وديما قالت لك شعري مصايب، الضفار مصايبين، الصفار، قالت كلشي. تتشوف حوايجي كتقول لي نورا عجبني هذا ال manteau عندك، تنقول لي هديه. نورا عجبني هذا السروال خذيه، نورا عجبني هذا التريكو خذيه. الله ودي. قالت لك تنقول لها انت راك اختي، انت راك اختي اللي ما ولداتهاش ليا امي. ايوا قالت لك انا قلت راها اختي ودايره فيها الخير. بقينا هكا. قالت لك ناضت شي كدا دازت مده ولات خرجت كتولد تتوحم. ايوا قالت لك تنوحمها اللي بغاتها، قالت لك تنعوضها ليها، كنطيب ليها اللي بغاتها تنشريها ليها. المهم قالت لك دازت الايام، واحد النهار جالسين انا وياها، قالت لك جالسين انا وياها، ايوا زاب ديال الهضرة هكايا، فين تتعرفي راجلي ما فين تعرفتي على راجلي. قالت لك عاودت ليها على راجلي الاول اللي ولدت معاه ولدي وطلقت. بقينا قالت لك هاضرين هكا. كتكون نقول ليها وانا راجلك الصراحة راه كنعرفو 15 عام هذا، فاش بحرا يلا جا حارق وكو شي دراري. قالت لك شي كدا وهي تقرش تقرشات. قالت لك شفتها غير من وجهها عرفتها بلا السيدة تقرشات. قالت لك صافي ولات دايرة مني، قالت لك tension ولات، قالت لك زرا راشها شوية علي مني، قالت لك ولات دايرة tension مني لادنا ندي ليها الراجل. ولا قالت هذه ملي كتعرفوا 15 عام عندك تكون بينها وبينو شي علاقة. قالت لك صافي انا ملي شفتها تقرشات قلت لها ودي انا جداني نجبد معاها كاع هاد المواضيع كاع نبعد راسي للتيساع. صافي قالت لك السيدة ولات مقروصه. دازت الايام قالت لك انا جا واحد السيد يخطبني، هاد السيد هذا اسبانيوني تيسوق الرموك. المهم جا يخطبني. قالت لك ملي صافي تعرفت على داك السيد، قالت قلتها ليها، قلت لها انا راني غادي نتزوج، راه خطبني واحد السيد، لا جات على خاطرك انت وراجلك تكونوا شهود. قالت لي واخا مرحبا. قالت لك السيدة عاد شوية تنفسات ملي شافتني تخطبت وغادي نتزوج، عاد السيدة تنفسات وقالت الحمد لله هذه ما بينه وبين راجلي والو. صافي قالت لك تزوجت انا والسيد، كانوا هي وراجلها شهود على الكاغد ديالنا. قالت لك دازت الايام، قالت لك ملي قربت تولد قلت لراجلي زارتي راها بحال اختي وعزيزه عليا، بغيت نشري ليها شي cadeau. قال لي راجلي ماشي مشكل، اشنو بغيت تاخدي ليها؟ قالت خديت ليها كونه ديال الدري، خديتها ليها. قالت جبتها ليها وفرحات، قالت مع قدتها فرحه. المهم قالت دوزت انا ايامات مع راجلي، خرجت تنولد. ايوا قالت تحابي عقلات عليا ولا وحماتني كيما وحمتها ولا دارت ليا شي حاجه، قالت كيما درت ليا من اللي جات وانا واقفة معاها على رجل وحده. قالت لك تقول السيدة قالت لك واش عمرها طيبت ليا، قالت لك تمسمنه. واحد النهار قالت لك العيد الكبير داج العيد، جا العيد الكبير، قالت لك راكم عارفين المحمات شوية تيكون عندهم داك اللحم شوية هبيل. انا قالت لك ما عجبنيش داك اللحم ديال الحولي ديالي، ما حملته ما قبلته. قالت لك واحد النهار جات عندي قالت لي عافاك عطيني المشاوه ديالك. قلت ليها اش بغيت ديري؟ قالت لي راه بغينا نخرجوا انا وراجلي، بغينا نشويو برا. قلت ليها ايوا خلي لقى حقي عندك، ما تجيبش لقى حقي. قالت لي والصراحة ما كاين ما نجيب ليك، راه كان عا واحد شوية ديال القرده كديرها في الفريغو، يلا غيكفيني انا وراجلي. قالت لك تصدمت، بقيت مصدومة، اويلي قالت لك لهاد الدرجة هادي، اويلي السيدة ما قر فيها كاع هاد الخير اللي درت فيها انا. قالت لك بقيت مصدومة. قلت وصافي واقيلا راه باقا صغيرة ديما عندها عقل بلا ما ندير فيها راسي. صافي قالت لك ميكت، عطيتها قالت لك دوك المساواه، مشات سوات هي وراجلها وجلست انا قالت لك تنحك فيها. ايوا قالت لك صافي بقيت هكاك. ولدات قالت لك ولدات البنية. صافي قالت لك انا بلي تزوجت براجلي مشيت معاه لدارو، داري بقات مشدودة. قالت لك فاش بغات دير الشابع قالت لي عافاك نورا اختي، انا راه داري صغيرة وراكي عارفه الدار ما متيشعاش، وبغيت ندير الشبوع، لا جات على خاطرك تعطيني دارك نتيشع فيها. قالت لك عطيتها ليها، انا ساكنة مع راجلي الدار غير مشدودة. قالت ما فيها باش، ماشي مشكل، واحد هو اللي يدير شوية الخير. صافي قالت لك عطيتها الدار، دارت فيها السبوع ما علانه. قالت لك بقيت غادية معاها هكاك. صافي قالت لك بقيت انا مع راجلي كما قلت لكم، ولدت انا قالت لك عقبت ولدت بنيه مع هذاك الراجل، بقيت معاها هكا. قالت لك دازت الايام، وقع قالت لك غيار بيني وبين راجلي، هزيت قالت لك ولادي وجيت قالت لك لداري، تفرقت مع راجلي قالت لك جيت لداري، بقيت جالسة قالت لك في داري مستقره فيها. هي غير شافتني رجعت لداري قالت لك عاوتاني السيدة تقرشات، قالت هادي عاوتاني تفرقات مع الراجل غتجي تلاقط ليا راجلي. قالت لك بقيت هكاك مستقره. قالت لك السيدة ولا دايرة مني tension، ما بقاش كتبغي تهضر معايا بزاف، ما بقاش كتجي عندي، ما بقات. قالت لك صافي السيدة ولا تزرى راسها مني الاتساع. ايوا سيريا يوم سيريا غد. قالت لك واحد النهار قالت لك عيط ليا راجلي في التليفون قال لي وزدي الدراري باش نجي نديهم نخرجهم شوية. قالت لك وجدت ولدي اللي في العمر ديالو 5 سنين، وقال له لبستو وخليته. قالت لك خليت الباب محلول لا جا راجلي يطلع. قالت لك مشيت، قالت لك دخلت للبيت تنبدل قالت لك للدريه وشديت الباب، خليت الدري قلت راه غيبقى جالس تيجي باه يدخل، بحال يعتبروا بحال ولدو تيعاملو مزيان. كم عارفين الناس بليون ما كيفرقوش ما بين هذا ولدي ولا ماشي ولدي، ولا تيديروا وليدات كاملين بحال بحال، كاع الوليدات الصغار تيكونوا عزازين عليهم. صافي قالت لك مشيت انا تنبدل لبنتي. قالت لك ايوا قالت لك ملي خرجت قالت لك وانا نتصدم صدمة ديال عمري، تصدمت قالت لك اكبر صدمة في حياتي. شفت قالت لك ولدي شاد الوقيد في يدو ومسع العافية قالت لك في الصالون. غدايدي قالت لك هزيت، وقالت لك وهزيت الدريه خطفتها ومشيت تنجري. قالت لك تنخبط عليا في الباب، تنخبط والو. قالت لك واش بغات تحل عليا 15 دقيقة وانا قالت لك تنخبط في داك الباب، عاد حلات عليا. قالت لي مالك ياك لاباس؟ قالت لك وهي تشوف العافية قالت لي مسكينه سعلالك الدار سعلالك العافية في الدار، بقيتي فيا الصراحة. قلت ليها علاش ما بغيتش تحلي عليا الباب؟ قالت لي لا يسمحي لي كنت في الدوش. قالت لك صافي اللي عطى الله عطاه. قالت لك في الدار صافي سحلات فيها العافية، خطفت غير وليداتي قالت لك وخرجتهم وخرجت برا. قالت لك خرجات، قالت لك جات خوتي تزري من الموب الاخر شافوا الدخان. قالت لي مالكم ياك لاباس؟ قالت لي راه ولدي ساع عليا العافية في الدار. قالت لي وهي تهبط هي تاهي هبطات. قالت لك تاهي ايوا. قالت لي اختي يلاه تمشي معايا يلاه دوشي شو حالتكم بالدخان شو. قالت لك هي تخزر فيها اختها صافي وقيت ما هي. قالت لك ولا حتى خوتها قالت لك حرشتها عليا ولا دايرة مني tension. عاد قالت لك عيطت ليا واحد زارتي سبليونيه، وعاد قالت لك دخلتني انا ووليداتي، وعاد قالت لك جاو البوليس جاو البوم. صافي جاو البوليس وجاو البوم كما قلت لكم تيبحثوا. قال كيفاش هاد العافية تسعلات، اشنو هادشي اشنو. قالت لك انا ضربت الطم، ما قلت ولدي اللي سعل العافية، ما قلت حتى شي حاجة. قالت لك ما بغيتش نحطها حتى هي في المشكل. صافي قالت لك ميكت انا اصلا. قالت لك ملي دخلت مع ولدي عند المراة قلت ليه انت منين جاك هاد الوقيد هذا وانا عندي الدار كلشي ضو، منين جاك هاد الوقيد وكدرتي تسعلتي العافيه؟ قال لي وراها جارتنا اللي عطاتني هاد الوقيد هذا ووراتني وقالت لي ها كيفاش تسعلي وها فين تسعليه، سعليه في الصالون. قالت لها ويلي غدايدي. قالت لك صافي وضربت الطام، ما قلت عليها والو للبوليس. قالت كون قلت عليها شي حاجة للبوليس وكانت قالت لك حامله ثاني، قالت كلها مشات عاوتاني، قالت ولات مشكل وهي حامله وحله في راسها. وقالت لك ولدي ولي في المساكين. ضربت الطم، قلت اللهم خسارتي في الدار ولا خسارتي في ولدي، وهي وكلت عليها الله. قالت لك سرداتني وسردات وليداتي. وليد قالت لك كل ما الجمعيات قالت لك ديال اسبانيا، قالت لك هم اللي هما قالت لك اللي تكلفوا بيا، قالت لك وصابوا لي الدار. وقالت لك هما قالت لك دابا فين ساكنة، انا ساكنة غير في الدار ديال الجمعية عايشه انا ووليداتي. قالت لك راجلي راه في دارو، ولكن قالت لك انا صافي مثليش بغا نرجع ليه. وقالت لك هي دعيتها الله وكلتها الله، قالت لك وكي ياخذ لي حقي منها. قالت لك هي دابا راها قريبه تولد، وجات عندي خوتها وتطلب وتجاوب. قالت لي فلانه راها قريبه تولد وراها مسات، وقالوا ليها راه عندك الولادة صعيبة وخاصك تولدي بالفتيح، وراها طلباتني وقالت لي عافاك سيري قولي لنورا تجي عندي غنتسامح انا وياها. قلت ليها وتقول لا سماحة ليها، وكلت عليها الله ياخذ لي حقي فيها. مقر فيها طعام، مقر فيها جري جريت معاها، مقر فيها وحم وحمتها، مقرت فيها حتى شي حاجة. ملي جات وانا حاسبها بحال اختي، وانا ما خليت ما درت معاها. وهي نهار قالت ليها خرجت انا كنولد والو، بغيت نعقل شي نهار قالت ليها واش وحماتني ولا عطاتني حتى شي مسمنه هي الاخرى. نهار قالت لي طيحت قلبي وقلت ليها عطيني شوية ديال السي، قالت لي الله يقدني انا وراجلي. قالت لي حسبي الله ونعم الوكيل فيها، كنت عايشه بخير وعلى خير، ولكن انا اللي درت هادشي كله لراسي. تيقول لك دير خير ما يطراباش. قالت انا قالت ليها درت فيها خير وهي رداتو ليا بومجوي، ولكن كلشي الله سبحانه. انا قالت ليها درت هادشي درتو الله سبحانه، بغيت ندير خير درتو على وجه الله، ماشي درتو على اساس هي، ولكن حسبي الله ونعم الوكيل فيها. قالت خوتها صافي، قالت لي اختي عافاك المسامحة ما ديش عليها راه باقا صغيرة وما عندها عقل. قالت ليها صافي انا ما بقى، قالت ليها ما بقى نتلاقى معاها، ما يجي وجهي في وجهها، ما بيني وبينها ما يطبع هاد الحداد. صافي قالت لي اختها وغير سمحي لي اختي، وانتي راكي بنت الناس وما عمرنا شفنا فيك شي حاجة خايبة، و15 عام هذا وانتي جارتنا، وحنايا قالت لها ما عمرنا شفنا منك العيب. قالت لها ياك اختي بعدا، ايوا كلها قالت لها يقول عار الحق. قالت لها الشهادة لا انتي مزيانه وبنت الناس، اختي اللي بغات طير. ايوا صافي قالت لك خليتها، قلت لها منها اللي خلقها، انا راه ما عمري نتسامح معاها. ايوا صافي قالت لك انا بقيت عايشه مع وليداتي، انا قالت لك عايشه في الدار ديال الجمعية. المهم قالت لك معاونين معايا، وانا قالت لك تنقلب على خديمه فاش نخدم. وقالت لك بعد ما كنت قالت لك ما ناقصني تا خير، كنت بخير وعلى خير بداري بوليداتي، مكشيه مصبطه بخدمتي. انا قالت لك لقيت راسي بسباب قالت لك بغيت ندير خير، لقيت قالت لك راسي في الدار ديال الجمعيات، ولكن قالت لك الله يستر ما بقى فين الثقة هذا الوقت هذا. هل هادشي اللي كيوقع قالت لك تتبغي ديري خير ترجع لك بومجوي. اشنو قالت لك حكم هادي؟ دابا قالت لك شاركت معكم قصتي، غير قولوا لي واش انا درت فيها سعار، انا درت فيها صرفت فيها غير الخير وشوية دارت ليا. وانت اختي اجرك لله، انت وحمتيها وتعاملتي معاها مزيان، ولكن هي خلى داك وكلي عليها الله وخليها من اللي خلقها. هادشي اللي كاين، راه تيقولك اللي دار شي حاجة راه دارها لله في سبيل الله. هادشي اللي كاين اختي نورا. المهم البنات هذه هي القصة ديال نورا، نتمنى تعجبكم وتكون لكم عبره، وخليوا لي الاراء ديالكم في les commentaires. شكرا لكم بزاف على اللايكات ديالكم وعلى التعاليق، كثروا البنات ليا من التعاليق، الله يفرحكم دوبلوهم، الله يجازيكم كل خير. اللي دخل جديد وعجبته القناة يفعل الجرس باش يبقى دائما يتوصل بالجديد. وانا نتمنى نكون خفيفة ظريفة على القلوب ديالكم، ولا جات على خاطركم البنات تعاونوا معايا، الله يفرحكم دنيا واخره. اللي عندها شي صاحبتها ولا شي حاجة تبارطاجي ليها القناة، غير تعاونوا معايا باش نكمل الشروط، الله يفرحكم يا ربي دنيا واخره. شكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي في قصة اخرى للعبره. مع السلامة، الى قصة اخرى ان شاء الله.